خلاص والله ما يدري يا عبد الله خش عليها والله يا جماعه تعيين ناريه من بقيه آلية أصابته إحداهما في الحوض وأدت إلى وفاته وإما أعلناه. حكمت معاقبة المتهم بالإعدام قصاصا رميا بالرصاص حتى الموت. وحكمت المحكمة العليا بتأييد هذا الحكم. وجاءت مبالغة فخامة رئيس مجلس القيادة الرئاسي الدكتور رشاد العليمي بتنفيذ الحكم الإعدام، كما أمر النائب العام معاليه أمر بتنفيذ حكم الإعدام. وبعد ترغيب أولياء الدم رفضوا العفو والقصاص، ونحن نقوم معها الآن بتنفيذ أولياء الدم كلمة نصيحة لا يعفوا أو بيسامحوا. خلوا يا جماعة خلوا أولياء الدم يا أخوان يشوفونه. وأنا أولياء الدم هم أصهارك أنت مزوج أختهم والمقتول خاله. أنت أبوك صباح بالمجان أو بصرف البيت أو ما تريد. انا اتصلت واقترفت عليه والان اطرحت نفسي للانتصار، يعني رضا عن الله ورضا له ويقدم، فان يعفو يعفو ومن يعفو انا مستعد يعني. يا فهمان جزاك الله خير. العفو عند المقدرة يا فهمان. لا يكلم الله العفو عادي. هو مات الآن. يا فهمان. ومن أحيا نفسا أحيا الناس جميعا. خلاص يا عبد الله على الخير. يا الله هذا اللي يا اخواني خلاص أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذا الأبحاث الواحد يتزوج من هذه الدنيا بما يرضي الله. ايش تنصح الشباب؟ التقوى والخوف من الله واللجوء الى الله، فإذا خفتم الى الله الله يرحم أحد الرجال. والذي يراود ان يقتل الناس او كذا، ايش نصيحة توجيه؟ والله تقول دنيا يعني سبب الموت واعظة كلنا لا حلول. خلاص يا أولياء الدم توكل على الله يا كامل الله أن يغفر لكم ويرحمكم. يا رجال وين؟ لا تعلمون كل اخوان
الله تعالى يعطي ابي جهل الله تعالى خلاص الله